بحبك. أهلين. أهلين حباب. أهلا. كيفك؟ الحمد لله بخير. الحمد لله أنا كمان. طب خليني أسألك أول. شو؟ خليني أسألك أول أنت كيفك بعدين تحكي لي. طب كيفك أنت أول شي؟ أنا بخير. وأنا كمان بخير حبيبي. دائما إن شاء الله. لحظة. هلا حباب. سامعك، كنت مشغول شوي. كم عمرك حبيبي؟ أنا عمري 16. وأنا كمان 16. عمر كله. في طب- واحد. طب شوف، ممكن نتعرف؟ لحظة. أهلا وسهلا. شو اسمك الحقيقي؟ أنا اسمي أحمد. لحظة بس، أنت أنا واحدة فيهم. أنا النوبة. الثلاث نوبات. أنا واحدة فيهم. أكثر نوبة فيهم. يعني مدمر. لا خلاص اوكي لحظة. النوبة اللي ترقص دحين ها. يا زلمة. ألو. حباب. يا حبيبة. رح أقول لك إشي وأخرج من التيم على طول عشان خجلانة. أوكي؟ ايش؟ بتقولي لي ايش وشو؟ هقول لك إشي وعلى طول أول ما أقول لك إياه أخرج من التيم عشان بخجل. أوكي؟ لحظة. يلا اوكي. بحبك. ميت وردة. شو رأيك؟ يعني لهجتك مش بنات. لا تهتمي. لحظة بس، في إشي أعمله بسرعة خذي وقتك، خذي راحتك. عبد الله تعرف اللي بيطلع اللي لا.
يلا يلا اجيت لك حبيبي. حبات كمان. هاي حبيبي. اسمي أول شي. قل لك من وين؟ من لبنان. عكار. كار. أول مرة أسمع. لحظة. طب وانت شو رأيك، موافق؟ طبعا، انت اي شيء موقع، اي شيء بخاطرك بوافق عليه. نبرة. لحظة بس هاي جاي. وربي يا عبد الله، وربي اذا بيطلع ولد ويقلد صوت بنت لا تزعل. انا بطلت اعمل لك. ربي بطلت اعمل لك. لا لا لا، اوكي اوكي اوكي، خلاص صح، عيب علي عيب علي، صح صح، قول لي صح، عيب علي. ول مرة واحدة الفريق خلاص. الله كرم. بس ما بتصير غير متصل مرة واحدة، بعرف ليش. والله ما صار شيء، اقسم بالله. بقول لك والله ما صار شيء يعني. حضرت نحكي معها شوي. أزيد أزيد. بالتفاصيل أوكي. فتت قلت سافا، صرت أضحك، بعدين صارت تضحك. بقول لها ذكريني شو اسمك؟ تحكي لي مريم. قلت لها عشت الأسامي. بحكي لها صراحة أنا زهقان كثير وفي حظر شامل، قلت إحنا كمان شو نساوي؟ قلت أنا باب الأسئلة. فبحكي لها أنت أول. دقيقة. أنت معي صح؟ كان في حدا جنبي يعني، فاهم علي كيف؟ صرت أحكي لها حكيت مع بنت بس ما حبيتها. بعد أنت تحكي عندك إخوان؟ قلت لها عندي. أنا قلت لها عندي ماسنجر، وخذت الماسنجر وغير متصل صار. وش؟ طلبت الماسنجر وفصلت. أعطتني الماسنجر وفصلت. كيف عارف؟ سموه سوس. ما كل ما سألت ساعة قبل ما ترد، بعرفش ليش. بس جد إذا صورتها هاي البنت سلق، ما اقتنعش إنها صورتها صراحة، زي ما كذبت.
احلف بالله عليك لا تكذب. شو فرق ما اسمها تتجوزها يا زلمة؟ جد اسمها اسكندر. ليش احكي لك هي شو تحكي لك؟ راح سكر الموضوع ناكل قلب مقلب. المقلب طب ابعث بحكي لك اسم اسكندر. المقلب اسمه مش اسكندر. شو المقلب يا أخي مش فاهمك. كان أقسم بالله كنت عارف. أنا كنت عارف من الأول عشان أطمن. والله ورب كنت عارف. شكرا لك. حتى لهجة مش لبنانية. لا اسمع أنا بقول لك كمان بعثيلي الصورة هسه كذي أنا هسه بشعة. أكيد بعثيلي صورتك هسه إيش بكذي؟ لا هسه أنا بشعة. بحكي لي أساسا أحلى. احلف انه ولد. والله كنت عارف. قلت تحكي ولد عشان تاخدها. يا اخي طب ليش ما كذبت علي كملت يا اخي؟ دقيقة اروح اشمط بلوك دقيقة. ليش؟ اوكي اقعد. حلفتك بالله لا تقول له اني انا عرفت. اوكي بالله عليك لا تقول له اني عرفت. حلفتك بالله. اوكي خلاص حكمل معه. اسمع هو نوسع بصحى نوسع بينام. لا صح عشان هيك بدك تفوت يا عرس. الصوت يعني صورة مش لابقة على الصورة، يعني صوته مش لابقة على الصورة. اقسم بالله كنت عارف يا اخي. مشكوك يعني الصورة مش شبه الصوت. مثلا انت عندك اخوان قول له عندي توأمي بنت. انا اختي توأمي صح. روح بعث لي صورتك تعال. اوكي انا مقلب. روح بعث لي صورتك يلا. Still Snoop Dogg and D.I. Guess who's back? Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, AK. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say